الموضوع سر بيناتنا، لا تحكي لاحد. لا ما احكي. هي يشوفها تفوت من يمه، هي هاي المعجب بيها، ويأشر ايدها هالطولة، هي هاي يابا، لا تحكي يابا، هي هاي، شبيك؟ لا ما هي هاي جد، ادري شبيك، ليش فرحان انت؟ شنو الفرحة بالموضوع؟ وانا المعجب بيها، هي هاي. واليوم اللي مثلا انا ما اشوفها بيه هو يشوفها بيه يتربع لها، يجي يضرب علي. زين انت شو عليك؟ البنية خاف كان عندها قبول، صار عندها لعبان نفس تجاهي بسببك، يوم فضح شهرتها وشهرتني حتى بالخط مالتهم درى ابو الامنية، ما خلى واحد ما قال له، وما هو بس 6 من التاشيرات كافيه. حتى ابو الاعلام ابو الكلية ماكو اعلام الكلية مالتنا ماكو بالتصوير، ايده تطلع ايده هيك هالطوله طالعه مأشره عليها وانفضحنا، حتى هلها دروا. يزين ليش انت بيناتنا موضوع سري، ليش ده يعني ليش ما يقدر ويقول لجماعته ويقول هو حسان ما جبه؟ ايش بيك؟ شو الاطلاط هذا؟ بعد ما امشي وياك، وحتى البنية ما اريدها، لعبت نفسي منها، الجامعة كلها عرفتها، او السر انا رايد هذا قلنا كلها و bye bye.